السلام عليكم. سنتحدث اليوم عن شخص كان قارئا عظيما للقرآن الكريم، وقام بنشر إحدى الطرق السبعة التقليدية لتلاوة القرآن الكريم. اسمه أبو أمر حفص بن سليمان الأسدي الكوفي، وهو معروف بحفص. فتح عينيه ببغداد سنة 706 من الميلاد، وأخذ الفضل والعلم عن كثير من المشايخ غير الإمام عاصم. لقد نشأ الإمام حفص في حضن الإمام عاصم الذي كان أحد القراء السبعة المشهورين، وكان يقضي معظم وقته في علم التجويد والتلاوة، ولعل هذا ما جعله يعتبر قويا في علم التلاوة، ولا يعتبر راويا قويا في الحديث. فلهذا السبب أخذ عنه الإمام البخاري والإمام مسلم رحمهم الله تعالى فقط تلك الأحاديث التي يقويها حديث من الراوي الآخر القوي. وأكثر أئمة الرد والتعديل متفقون على ضعفه في مسألة رواية الحديث. اليوم تمارس القراءة برواية الإمام حفص عن عاصم في نحو 95% من الدول الإسلامية، رغم اختلاف العلماء حول بداية ترويجها. وفي بقية البلاد تنتشر قراءة القراء السبعة الأخرى، وتعود شهرة قراءة حفص إلى بلاغته وكونه أحكم طلاب عاصم وأعلمهم، ولأنه كان أقل اختلافا مع قراءة عاصم. وروايته للقرآن كما يأتي: الإمام حفص عن عاصم، والإمام عاصم عن الإمام أبي عبد الرحمن، والإمام عبد الرحمن عن عثمان وعلي وأبي بن كعب وزيد بن ثابت. وهؤلاء أصحاب الرسول يروون القراءة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسؤال الآن: هل يجوز لنا أن نقرأ قراءة أخرى في الصلاة غير قراءة حفص المتعارف عليها في مجتمعنا أم لا؟ فالجواب على ذلك أن القراءة جائزة بشرط عدم خوف الفتنة والاختلاف بين الناس. قبل إنهاء الحديث، آخر شيء للتعمق في معرفة القرآن عليك بدراسة الكتب المؤلفة في علم الاحتجاج، لتعرف معرفة دقيقة أسباب القرآن وجوانبه. توفي الإمام حفص ببغداد سنة 796 من الميلاد، وعصره بعد عصر رسول الله صلى الله عليه وسلم بحوالي 75 سنة. مع السلامة.